شكون هي اول عداءه مغربية اللي ربحات la médaille d'or؟ واش نوال المتوكل ولا حسنه حسي ولا نزهه بدوان؟ نوال المتوكل. كتعرفي شكون هي السيدة الحره؟ السيدة الحرة. هي كانت فرسانه معروفة ب Pirate Queen، en même temps واش كانت حكيمة ولا كانت طبيبه ولا شاعره؟ ما عرفتش. بس يعني بصديق. شكون؟ زوجة أمير تطوان. كانت حاكمه تطوان. حاكمة تطوان. كاينه واحد السيدة مغربية سميتها ثريا الشاوي، طيارة في ثريا الشاوي. هي اول وحده في المغرب العربي en âge خدات certificat ديال الطيران ديالها، واش في 15 ولا 18 ولا 21؟ 15. 15. 15. الله يبارك فيك. جاوبتينا على اسئلة كاملة.